احنا اليوم بدعوة كريمة ورائعة من الأخ نايف الشاهر بسلامة والدته. احنا اليوم بدعوة كريمة ورائعة من الأخ نايف الشاهر بسلامة والدته. شاهر حبيبي، الحمد لله على سلامة الوالدة. حبيبي سلمك. حج مبرور وذنب مغفور، وإن شاء الله العودة يا أبو شاهر. حبيبي وأنت وياه. طيب عبد الله جيب لي جاي يلا جيب لي سفره، خليني اجيب. هذا ابن عمي منصور الخالدي حبيبي والنعم. انت من يا خوالد؟ ميزان. والنعم والنعم. حجي حبيبي الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. شلون الحج كان؟ والله الحمد لله امور طيبة والحمد لله. والنعم من خالد. شوفتك ما شاء الله. الله يعزك، الله يرحم والديك. حياتي حبيبي، الحمد لله على السلامة، ان شاء الله العودة. وصراحة يعني كل مناسبة تصير بيتنا انت اول واحد. انت اخوي ما يحتاج، احنا اهل. الله يخليك، الله يحفظ لك الوالدة. بخير اللهم امين. الله يعزك. مشكور مشكور. سعود يا علي يا حبيبي. اي علي انا ان شاء الله انت قلبي. هلا. وانت حياتي يا علي. الله يحبك. احبك، وانت اخونا، انا وراسي يا حبيبي، انا احبك وانت اخونا. هذا الشعر يمتى كتبته؟ انا احبك وانت اخونا. متى كتبت هذا الشعر؟ انا كتبت. ممتاز. هذه فرصة طيبة استاذ مد الله موجود. الله يعزك يا طول العمر. شو نقول لهم؟ يقول عمر دمر على الدار والطم على كلاي. اي وابكي كثر ما كان يضحكني هواي. عمدر دمر على الدار واشبع مغمه، وابكي بكي المفطوم من يذكر امه. الله الله عليك. واحدة ثانية. واحدة ثانية يقول من السما للقاع ذبتني دنياي. خاف ان اقول انها تشمت اعداي. يقول عيوني خوش عيون وعماهن هواي. ما وجد الماعون بلبن لو ماي. الله. مشكور مشكور. حاضر مشكور مشكور ابو عائشة. والنعم. ارقص. ايش ها؟ ايش ها؟ ايش ها؟ اي اي. هلا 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 هلا. هلو شلونك؟ هلو يلا. حبك يديك بالراس. الله. نانيني حب واحساس. نانيني. انت تاج الراس. ايه. هذا بكانك. بكانك. وريدي. نعم. يا غالي. ايه. يذبلور الليالي. اريده. حبيبي. ايه. لك ولا يعني يا اولي. ايه. واخيري. ايه. غيرك يا شاغل بال لو صدقت معي وش تعمل هيك؟ عافية عافية عافية. بس هاي. عافية عافية عافية. زين زين زين. أقول لك سؤال. نعم. أنت تحب لفة همبرجر لو بيتزا لو كنتاكي؟ اختار واحدة بسرعة. حيرة كلنا تريدهن مو؟ كلنا تريدهن؟ أحب بسرعة. أحب تمن وشوربة والدجاج والبوتيتا والتشريب. بس هذا اللي أحبه. زين. نعم. تحب أمك لو أبوك؟ بسرعة. أحب بابا. بابا؟ بابا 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 بابا. زين. منو؟ أنا صديقي مختار نقول لشاعرنا الوردي علي نجم كل عام وأنت بخير وأسعد الله أيامك. صحة وسلامة. عافية. قل له كل عام وأنت بخير. قل له كل عام وأنتم بخير. شنو؟ كل عام وأنتم بخير. شنو؟ كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير علاوي. مختار. نعم. الناس تسلم عليك. الله يسلمهم. ويحبونك. حتى أنا أحبهم. يلا شو تقول لهم؟ هلو.